وأبو عمير كان عنده طائر صغير ويلعب به، وإذا كان اللعب بالطير ليس فيه إيذاء له ولا إضرار به فإنه مباح. إذا كان ليس فيه إيذاء ولا إضرار به يضعه الإنسان على كفه أو نحو ذلك فلا ضير في ذلك. وكذلك إذا حبسه عنده في قفص بشرط أن يكرمه بالماء وبالحب ليسمع صوته لينظر إلى جماله وحسنه وينظر إلى حركاته لا بأس بذلك كما يدل على هذا الحديث. وكذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم في التي حبست الهرة، قال لا هي حبستها فأطعمتها ولا هي التي تركتها تأكل من خشاش الأرض، يعني لو أنها حبستها وأطعمتها وفرت لها الماء والطعام لا ضير. لكن أن تحبس أو يحبس الطير في القفص إلى أن يموت هذا لا يجوز. فهذا الغلام كان له طائر وكان يلعب به ثم إن هذا الطائر مات وحزن عليه، فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يباسطه ويؤانسه ويزيل عنه حزنه، فقال يا أبا عمير ما فعل النغير، على وجه المداعبة والملاطفة والمؤانسة منه صلوات الله وسلامه عليه.